Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, today we are going to start our book معلم القراءة العربية مع قاعدة بغدادية from the beginning. So, حروف الهجاء العربية, the Arabic alphabet. ألف ألف باء باء تاء تاء ثاء ثاء جيم جيم حاء حاء خاء خاء دال دال ذال ذال راء راء زاء زاء سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طاء طاء ظاء ظاء عين عين غين غين فاء فاء قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو هاء هاء لم ألف لم ألف همزة همزة يا يا. إن شاء الله see you in the next page. مع السلامة.